من المناسبات اللي نحب نوجدها avec beaucoup d'amour هي l'anniversaire تاع الزوج. اول حاجة بديت بها هي le cake، وبما انه يحب بزاف ال pistache حبيت ندير له un gâteau غير بال pistache اللي هو russe pistache. خدمت ال praliné تاعي، خدمت la crème mousseline اللي هي crème pâtissière مع crème au beurre، وجدت la dacquoise بال pistache واللوز. ومن بعد قطعتها، بديت ندير في les couches تاعي. استعملت هذا ال moule باش يساعدني، وبديت ندير طبقه تاع la crème mousseline وطبقه تاع la dacquoise وشوية تاع ال praliné pistache. خليتها جمدت مليح، ومن بعد درت لها la décoration. من بعد كي قرب يجي رحت نوجد العشاء. راح ندير chicken alfredo بال tagliatelles، حاجة سهلة وبدينا مع هاد السخانه. خدمت la sauce blanche وزدت لها les tagliatelles. Et bien sûr كيما ولفتوني toujours la table نوجدها من قبل باش هكذا نقعد tranquille. وبما انه درت un cake بال pistache خيرت ال thème تاعي في ال vert، كلش درتو في ال vert. Et pour une fois هاد المرة قررت باش ندير une table simple وما نكثرش فيها بزاف صوالح، يعني راح يكون غير le gâteau والعشاء تاعنا اللي هي les tagliatelles بال poulet. وجدت كلشي، bien sûr ما نسيتش روحي انا ثاني لبست une robe في ال vert. ومن بعد كي جا حطيت هذوك les tagliatelles بال poulet. من بعد راح نحط لكم كامل les recettes. من بعد استنيت حتى لحقت 12 تاع الليل باش جبت le gâteau اللي خدمته.